هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. إن تغيير نظام القفل في جهاز ثيرموميكس TM5 يعد من الأمور التي قد تحتاج إليها في حال تعرض الجهاز لمشاكل أو أعطال في نظام القفل. في هذا الدليل سنستعرض الخطوات اللازمة لتغيير نظام القفل بطريقة آمنة ودقيقة. الخطوة 1: التحضير. قبل البدء في أي عملية إصلاح، تأكد من أن لديك الأدوات اللازمة. ستحتاج إلى مفك براغي مناسب ومجموعة من القطع البديلة لنظام القفل. يمكنك الحصول على هذه القطع من المتاجر المتخصصة أو عبر الإنترنت. الخطوة 2: فصل الجهاز عن الكهرباء. قبل البدء، تأكد من فصل الجهاز عن مصدر الطاقة. هذا ضروري لضمان سلامتك أثناء عملية الإصلاح. الخطوة 3: فتح الجهاز. استخدم المفك لفتح غلاف الجهاز. كن حذرا أثناء هذه الخطوة، حيث يجب تجنب إلحاق الضرر بالأجزاء الداخلية. بعد فتح الغلاف، ستلاحظ نظام القفل القديم. الخطوة 4: إزالة نظام القفل القديم. ابحث عن البراغي التي تثبت نظام القفل في مكانه، وقم بإزالتها بعناية. بعد ذلك، يمكنك سحب نظام القفل القديم برفق. تأكد من عدم إلحاق الضرر بأي من المكونات الأخرى أثناء هذه العملية. الخطوة 5: تركيب نظام القفل الجديد. قم بتركيب نظام القفل الجديد بنفس الطريقة التي قمت بها بإزالة النظام القديم. تأكد من تثبيت جميع البراغي بشكل جيد حتى لا يحدث أي تسرب أو خلل في الجهاز. الخطوة 6: إعادة تجميع الجهاز. بعد تركيب نظام القفل الجديد، قم بإعادة تجميع الجهاز بعناية. تأكد من أن كل شيء في مكانه الصحيح وأن الغلاف مغلق بإحكام. الخطوة 7: اختبار الجهاز. بعد الانتهاء من كل شيء، قم بتوصيل الجهاز بمصدر الطاقة وقم بتشغيله. تحقق من أن نظام القفل يعمل بشكل صحيح وأن الجهاز يعمل كما هو متوقع. إذا واجهت أي مشاكل أثناء عملية الإصلاح، يمكنك الاستفادة من خدمة التشخيص المجاني التي نقدمها. نحن نقدم أيضا خدمة الاستلام من المنزل، حيث يمكن لفريقنا المساعدة في إصلاح الجهاز دون الحاجة للقلق حيال نقله. كما يمكننا تقديم تقدير للتكلفة قبل البدء في أي إصلاح، مما يضمن لك معرفة التكلفة المحتملة قبل اتخاذ القرار النهائي. بهذه الخطوات، يمكنك تغيير نظام القفل في جهاز ثيرموميكس TM5 بسهولة ويسر. لا تترددوا في التواصل معنا لأي استفسار أو مساعدة إضافية. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.